اسمه مكتوب مرفوع مشكور منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سرفه وسدرة المنتهى وفوق سدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود الموجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين الشمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام الكلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين مطلوب صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين पढ़कर मिल कर दो जिनके पास ये दौलत नहीं है वो कलमा शरीफ पढ़ दें दुरूद शरीफ पढ़ दें सब कोई